صباح النور عليكم حبابي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تصبحوا تربحوا ولا تمسيو تربحوا بالخير والرزق والتيسير وكل ما تمنيتو في خاطركم. الامور هي هذيك 100 الحمد لله والشكر لله. قبل ما نبدا الفيديو حبابي حباباتي كنبغي نشكر جميع الناس، شكرا لكم لهلا يخطيكم الناس القدام. كنقول لكم الدار داركم وانتم راه ديما معايا وديما في جنبي وديما مسانديني. الله يوقف معكم والله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. ومرحبا والف مرحبا بالناس اللي انضموا للقناه ديالي، شكرا لكم اللي درتوا فيها الثقه ولهلا يخطيكم. نتمنى ان شاء الله نعطيكم المزيد والجديد والحاجه اللي يستفد منها الانسان. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وتحيه خاصه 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 لاخواننا من الجزائر. شكرا لكم، نسبه كبيره اللي متبعاني من الجزائر. خوا ما تفرقنا عداوه. شكرا لكم حبابي حباباتي على المتابعه. تنشكر جميع الدول، لا مصر ولا العراق ولا تونس ولا فلسطين ولا حبابي المغاربه، كلكم راكم كنموت عليكم وحق الله ما بغيتش ننسى. راه كلكم كلنا تحت رايه لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. ونبداو على بركه الله. اليوم حبابي حباباتي غادي نهضروا على واحد الفاكهه اللي صراحه راه مفيده وخص الواحد ما يستغناش عليها يوميا، يحاول يبقى يشريها. بحال اللي تيشري الحامض او الليمون، بحال اللي كيشري البرتقال، يحاول يشري هذه الفاكهه لان راه فيها المنافع والفوائد ديالها اكثر من البرتقال واكثر من الليمون واكثر من الكيوي واكثر من بزاف ديال الفواكه. هذه الفاكهه هي فاكهه استوائيه، الموطن ديالها او الاصل ديالها يعني اول مره تزرعت في افريقيا الوسطى وفي امريكا اللاتينيه وفلسطين، من بعد مشات للهند، ومن بعد داها المرحوم بومدين الجزائر، وبالضبط في مدينه فوكا ولايه تيبازا ولا تيبيزا. حاولوا تصلحوا ليا الغلط. المهم كاينه بالضبط غير في هذه المنطقه في الجزائر، كاينه غير في هذه المدينه ديال فوكا فقط، ربما تكون مغروسه في بلدان اخرى الله اعلم. هذه الفاكهه هي الجوافه او لا الجوافه او لا الجوافه. هذه الفاكهه راه جد رائعه. هانتوما شوفوا حباباتي كي دايره. هي من عائله الحمضيات، يعني بحال الليمون بحال البرتقال بحال الحامض، بحال هذا من عائله الحمضيات. الفوائد ديال هذه الجوافه يعني لا تعد ولا تحصى. تتعالج جميع الامراض، يعني جميع الامراض اللي تتخطر لكم على بالكم تعالجها هاد الجوافه او لا الجوافه، كل واحد اش يقول لها. يمكن لكم تدخلوا لجوجل وتبحثوا عليها وتشوفوا الفوائد ديالها، وكل واحد يترجمها على حساب اللغه اللي بغا، وغادي يلقى الترجمه ديالها باللغه اللي بغا هو. وهي الاسم ديالها اللي في جميع انحاء يعني العرب كيسميوها الجوافه. حنا في المغرب تنقولوا لها الجوافه يعني، وفي المغرب راه كتباع يعني ماشي عند كل الناس. يعني تقدروا تسولوا عليها وغادي تلقاوها عند شي واحد، ضروري ما غتكون تتباع. هنايا كتباع، ها هي الشكل ديالها بحال الشكل ديال حامضه او لا برقوقه كبيره حتى هنايا كتباع. وهي الثمن ديالها راه تعتبر من يعني اغلى الحمضيات، يعني غلا من البرتقال وغلا من الكيوي وغلا من الحامض من الليمون. ها هو الشكل ديالها، تيجي على هذا الشكل، والداخل ديالها بحال هكا. هاد الجوافه كتحتوي على بزاف ديال الفيتامينات، يعني فيتامين او، فيتامين بي 2، فيتامين بي 9، فيتامين ا، فيتامين سي. فيها فيتامين سي اكثر
من البرتقال ب5 ديال المرات. يعني هذه الفيتامين سي ديالها مضاعف. تنقولوا ان البرتقال فيه اعلى نسبه من فيتامين سي. من بعد قلنا بان الكيوي قالوا المختصين بان الكيوي تيحتوي على نسبه ديال الفيتامين سي اكثر من البرتقال. هاد الجوافه كتحتوي على نسبه فيتامين سي 5 أضعاف لا من الكيوي ولا من البرتقال. كتحتوي على حمض الفوليك، كتحتوي على الزنك، تحتوي على الحديد، تحتوي على الكالسيوم، على البوتاسيوم، على يعني كل فوائد. الحاجه الوحيده اللي ما كتحتويش عليها هذه الجوافه هي الدهنيات والسكريات، لان المذاق ديالها حامض بحال الليمون، بحال الحامض تماما. ما كتحتويش على الدهون، ما فيهاش نهائيا الدهون، وما فيهاش السكر، يعني ما فيهاش السكريات. داكشي باش هي جد نافعه، وكنتمنى من كل شيء يعني يشريها، راه كتعالج من بزاف ديال الامراض. الداخل ديالها كما كتشوفوها نتوما، كاين اللي كيجي الداخل ديالها ابيض، وكاين اللي كيكون هكا اللون ديالو على هذا الشكل، وكاين اللي كيكون اللون ديالو برتقال، لون بحال البنفسجي او لا يعني بحال شكل غوز. ولا نشوفوا هاد الجوافه علاش تتصلح. هاد الجوافه تتصلح للبشره بالنسبه اللي كتحارب التجاعيد، كتحارب الشيخوخه المبكره، كتحارب حب الشباب، كتحارب البقع السوداء، يعني زوينه للشعر، التساقط ديال الشعر، زوينه الالتهابات، زوينه للحكه، جد فعاله. الاوراق ديالها حتى هما جد فعالين. الاوراق ديالها كيتغلاو في الماء وكيتشربوا دقه بطله، يعني واحد النتيجه سريعه بالنسبه اللي عنده التهابات في الحلق، اولا بالنسبه اللي عنده السعال، اولا بالنسبه اللي عنده الزكام. كتشرب الاوراق ديالها على شكل شاي، جد فعاله. بالنسبه للامراض اللي فيهم السكري، جد رائعه، لانها كتعتبر انها تتعوض الانسولين. يعني بالنسبه للناس اللي كيضربوا الانسولين، يعني يداوموا على هاد الجوافه يوميا، غادي يلاحظوا بانها يعني قادات لهم ولا عندهم داك السكر متوازن. ارتفاع الضغط، بالنسبه للناس اللي عندهم ارتفاع في الضغط، يعني هاد الجوافه راه عندها بزاف ديال المنافع. كما قلت لكم، دخلوا وغادي تقلبوا عليها وغادي تلقاو يعني معلومات احسن من اللي قدمت لكم. انا عطيتكم غير البعض، يعني داكشي سطحي، وغير باش اللي ما كيعرفهاش باش يتعرف عليها ويتعرف على المنافع ديالها. وجد فعاله بالنسبه للمراه الحامل، لانها كما قلت لكم فيها نسبه كبيره من الحديد. فالمراه الحامل اللي كيجيها فقر الدم ما غاديش يجيها فقر الدم، وبالنسبه اللي فيه فقر الدم يبقى يشربها يوميا، العصير ديالها بلا ما تقشروها بلا ما والو، هكا كلها بزريعتها بكل شيء. غادي تطحنوها مع الليمون، عصير البرتقال، وغادي تبقاو تشربوها يوميا كل نهار. جد فعاله. الفقر الدم، السكر، الضغط، الارتفاع الضغط، الكوليسترول، يعني نعيا ما نقول لكم غنسى المنافع ديالها. داكشي باش ضروري ما تدخلوا وتقلبوا عليها. كتحد من الالام ديال الدوره الشهريه، كتنظم الهرمونات ديال المراه، كتعالج الخصوبه عند الرجل او الضعف الجنسي لدى الرجال. يداوموا عليها كعصير مع الحليب، يطحنوها مع الحليب ومع العسل الحر ويبقاو يشربوها يوميا. فهي جد فعاله للضعف الجنسي لدى الرجال. يعني كما قلت لكم المنافع ديالها لا تعد ولا تحصى، وكنتمنى انها تقوم الزراعه ديالها في جميع البلدان، يعني في العالم، يزرعوا هاد الجوافه، لانها فعلا عندها منافع كثيره. انا كناكلها بحال هكا، لانها يعني راه بحال كتاكلوا الحامض، غير هو الحامض مضر،
هذه ما كضرش. الحامض الا كثرنا منه اولا الليمون ما يمكنش تاكليه هكاك بوحدو، لانه تيحرق المعده. اولا هذه بالعكس كتعالج قرحه المعده. انا غدو كنتفكر العلاجات ديالها، يعني واخا هي اللي ما قدش عليها بحال هكا يدير فيها السكر اولا يدير فيها العسل اولا يطحنوها مع العسل. غير هو السكر انا ما كنحبش ديروا السكر، الا غديروا فيها واحد شويه ديال سنيده بحال هكا من الفوق بالنسبه اللي بغى ياكلها بحال هكا. ولكن انا كنصح هذه الفاكهه دائما تكون عندكم وداوموا عليها، يعني راه جد المنافع ديالها رائعه. هي كاين اللي ما يقدرش، انا يعني اللي ما مولفاش غتجيه جد فعاله للتخسيس، يعني كتحرق الدهون بواحد الشكل رهيب. يعني الا داومتوا عليها غتلاحظوا الفرق. الا كليتوها غير اسبوع غتلاحظوا يعني كتشفط الدهون بواحد، قلت لكم، واحد السرعه رهيبه. رائعه، المذاق ديالها زوين. المهم حبابي حباباتي، كنتمنى تجربوا هذه الفاكهه، راه كتداوي باذن الله جميع الامراض اللي تخطر لكم على البال. وراني قلت لكم تقريبا البعض منها، وانتم كما كنقول لكم دخلوا وقلبوا وغادي تعرفوا اكثر وغادي تعرفوا عليها اكثر واكثر. دمتم في رعاية الله وحفظه، أكم ديما في القلب، أحبكم في الله. الفيديو آخر إن شاء الله، وباي باي عليكم.